السلام عليكم. دي الشقة طبعا الأستاذه سالى، مكتب العالميه. طبعا شقة جميلة جدا. دي أول أوضة بسريرين، وفي أوضتين تانيين على البحر، واحدة بسرير ومروحة، والتانية سريرين برضه وباب. كل أوضة طبعا فيها باب. المطبخ متكامل، الحمام طبعا، البلكونة مريحة جدا جدا جدا، وكافيو برضه جميل على البحر. بس وشقة بصراحة جميلة. شكرا.